يعني ايه لاينر سيمنتنج وازاي بنثبت اللاينر جوه البئر؟ اللاينر هو جزء من الكيسنج سترينج لكنه مش بيمتد لحد سطح البئر وبيتم تعليقه داخل الكيسنج الموجود بالفعل. بعد ما ننزل اللاينر للعمق المطلوب بنبدأ عملية سيمنتنج علشان نثبت اللاينر في مكانه ونعمل زونال ايسوليشن بين الطبقات. اول حاجة بنعمل سيركيليشن ونتأكد ان البئر جاهز للسيمنت جوب. بعد كده بنضخ مجموعة من السوائل بترتيب معين زي ساب سولوشن، جيل مد، سيتريك اسيد، سبيسر، وبعدهم السمنت سلاري. السبيسر مهم جدا لانه بيساعد على فصل المض عن السمنت وتحسين كفاءة عملية الديسبليسمنت. بعد ضخ السمنت سلاري بنعمل ديسبليسمنت باستخدام المض لحد ما السمنت يوصل للمكان المطلوب، وبعدها بنعمل بامب ذا بلاج علشان نتأكد ان السمنت جوب وصل للنقطة المطلوبة. بعد كده بنعمل بريشر تيست ونتأكد ان الان ار فيه شغال كويس، وبعدين يتم سد باكر لتثبيت اللاينر. وبكده نكون عملنا لاينر سيمنتنج، والهدف الاساسي هو تثبيت اللاينر وعزل الطبقات عن بعضها ومنع حركة الفلويدز بين الفورميشنز. يعني ببساطة لاينر سيمنتنج مش مجرد ضخ سيمنت، دي عملية كاملة لازم فيها ترتيب للسوائل، ديسبليسمنت مظبوط، وبريشر كنترول علشان نضمن نجاح الجوب. ولو بتحب المعلومات دي عن عالم البترول والبريمة اعمل لايك واشترك في القناة.